انت بتشوف البارتي فوالا باش تهبطوا هكا اي وتشوف لي زوردوني معنا لوردوني هذايا قداش ولوردوني قداش هذا هذا باش يطلع لك موان 1 وهذا باش يطلع لك ليماج دو 1 يطلع 2 فوالا دونك باش تقول موان 1 2 ما الفونكسيون décroissante يا زينب décroissante دونك l'image de l'intervalle c'est un intervalle de même nature معناها كان رغم يعطيك فهمي هذا تلقى ليماج نتاعو الاخراني تعطيك ليماج نتاعو هذا الاولاني والاولاني يعطيك ليماج نتاعو الثاني خاطر décroissante فهمت. هو الفونكسيون الثانية اش عطاك الفونكسيون الثانية 1 sur x 1 sur x تطلع hyperbole f de x égale 1 sur x هذه قلنا عملناها وتطلع hyperbole هكايا تصورها بير هكايا وتعمل تابلو fonction définie n'est pas définie في الزيرو وديريفي باش تلقاها moins 1 sur x باش تلقاها décroissante هكا معناها الكورب تاعها باش تكون ابريوري هكا هكا في الموال انفيني تمشي لك لزيرو وفي البلوس انفيني تمشي لك زيرو هنا زيرو هنا زيرو بلوس انفيني دونك عندك اسيمتوت هوريزونتال وفي الزيرو تهبط لك هنا موال انفيني وهنا بلوس انفيني دونك باش تطلع كورب دو سو تيب لا ومن بعد كي تحب تلوج ليماج دو الانترفال عطاولك قداش موال انفيني زيرو ها هو الانترفال هذا كل من موال انفيني حتى زيرو ها هما لي زيماج تاخذ كيما قلنا قبل لو بوين لو بلو با ولو بوين لو بلو هو اوردر فونكسيون هنا تمشي لموال انفيني لي زيماج وهنا يطلعوا حتى يقربوا لزيرو لي زيماج كي تعمل هكا بروجيكسيون على لاكس اوردوني تلقى زيرو دونك vous aurez موال انفيني زيرو في الكاس الثاني دونك اف دو موال انفيني زيرو يطلع هو نفسه موال انفيني زيرو تاخذ البارتي هذه لا برونش هذه من موال انفيني حتى زيرو دونك انت باش تغزل الكورب هذه بارتي هذه برونش هذه شوف لو بوين لو بلو با لو بوين لو بلو با هو لو تاني بكل هابط الموال انفيني ولو بوين لو بلو بو لو بلو هو باردون يطلع لوين لوردوني نتاعو يقرب لك لزيرو هذا ليماج زيرو دونك تمشي من موال انفيني حتى زيرو نو تنكيت با هذا كل الاكزرسيس هذايا هو جينيرالمون باش نلوج لونسومبل ديريفي ماذا بينا نكونوا نعرفوا نعملوا تابلو دو فارياسيون اليوم باش يتعمل مع الديريفي دونك مش حاجه حتى الكونستركسيون دو لا كورب باش تجيكم بعد في شابيتر واحد باش تتعلموا تعاودوا تصوروا كورب من الجديد داكوردو يا زينب بيه مسيو عاشك باهي يا مروان نشوفوا الاكزرسيس في الدوار نشوفوا ناكوردو باهي احنا توا خلينا نبداو نصلحوا السيري هذول بدينا في الاكزرسيس 4 ما كملناش هذا هكا زاد كيستيون ما نعرفش 4 ولا 5 جي اوبليي تراه فكروني شنو وين وقفنا المره اللي فاتت الكاتر باهي 4 كيستيون 4 باهي تري بيان مازال 4 باهي داكوغ عملتوا خلينا نسألكم أنا توا جاوبوني أنتوما إيه ماني لقيت مازال ما وصلناش فهم أنا نسألكم باهي اش باش نقول يا ربي الفونكسيون كومبوزي خدمتوها نو كمان الشابيتر الأول الشابيتر الأول تاخذ في الأناليز معناها في الفونكسيون كومبوزي كملتوها نو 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 اليوم كي بدينا ليميت مسيو اش معناها مازلتو ما وصلوش كومبلكس فات معناها ما خدموش كومبلكس بكل داخل نشوف فات فات انا ماشي وينك سبا قول لي ما عندوش كومبلكس بكل لا ماشي كيف معناها بدينا فيه شوي برك حتى الفورم اكسبونسيال تو ما دخلناش عملنا آه. الاناليز الشابتر الاول كملناه اليوم كيف عملتو فونكسيون كومبوزي
عملنا فونكسيون كومبوزي وعملنا اللي تو الدريس اللي كان تحت عليه. باهي داكورد باهي. باهي بدنا نكملوا الاكزرسيس هذا وباش باش نعمل لكم شويه فونكسيون كومبوزي ونعمل لكم فونكسيون اكسبونسيال على الغالب لازم نبداو شويه نحس فما شويه غوتار. باهي داكور نقصدوا ربي نكملوا الشابتر اللي نرتاحوا منه. Donc l'exercice numéro 4, quatrième question. Oui, Mohamed. Mohamed. أهلا بك يا محمد. انا الكل من الاول بقول لك السيونس اللي عملناهم في الصيف يعني ثم وحيد ما دخلت لهمش خاطر الساعات ظروف صحيه فهمت. حبيت لو ندخل دخلت للسيونس دروا بديت نعاود فيهم يعني دخلت السيونس دروا ما لقيتهاش لقيتها نتاع باكمات وبعد السيونس اللي بعدها قال التلميذ راهو ما فهمتش شنو عملته يعني كيفاش على الاكسبونونسيال ما نعرفش كيفاش تعاود يعني. هي سيونس 3 هذول ما تسجلتش هذاك علاش محمد معناها بون تنجم تلقاها مثلا مع جماعه المات كيف راهم احنا وياهم قاعدين نخدموا فرد سيريات وقتها دونك تنجم تشوف الفورم اكسبونسيال مع سيونس 3 مع هذوكم مش مشكله ما ترجعوش برشا ما يصيرش انظر لي محمد تبع معنا هنا باش نعاودهم شويه بشويه الاكسبونسيال ونعاودوا نخدموها مع لي زيكزارسيس تفهمها ما تتعبش روحك برشا داكورد يا محمد. طبعا نحاول نشوف نعمل ميزاجور في البلاتفورم نحاول نشوف ماشي حاجه ناقصه خاطر احنا وصلنا للفورم كومبوزي يعني كومبوزي وما تو بداش قرينا الكومبلكس. اي باهي اعطونا احنا تو باش نعملوا كومبوزي وتعطيكم الكومبلكس فاش الكومبلكس ما لقيتوش بالكل. لا شويه برا هكا من الاول الكونجوغي فورمولا جبريك وكونجوغي كما عملتوا فونكسيون كومبوزي. نعم وعملتوا فونكسيون كومبوزي مازلنا كلينا ايوا داكور دو مور فات قال لي 26 دوفرا قبل لو 28 الناس كلها فات لو 26 داو حد والله باش نقول لكم حاجه راهو باش يعطيكم كومبلكس من الاول للاخر كومبلكس عندنا بلي زيكواسيون لازمنا نكملوه نمشيو فيه شويه وباش يعطيكم الفونكسيون كومبوزي تقريبا هذوما هما المحاور نتاع الدوفوار معناها فونكسيون كومبوزي وليميت وكونتينيتي والحكايات هذوك معناها في الشكل هذا لي دوفوار باش يكون الاكزرسيس هذا ولا اللي بعده والكومبلكس في الشكل هذا الاكزرسيس معناها هذوما راني ناخذهم دوفوارات عطيناهم قبل دونك هاكا نحيهم خاطر في الدوفوار تلقى حاجات ما زلنا ما قلناهمش فما شكون دخل حتى للسويت دونك عطيتكم حاجات تنجموا تعملوهم باش نعمل الاكزرسيس هذايا ما نقول اليوم نعمل ان اكزامبل تاع كذا باش المره الجايه الناس الكل تنجموا تخدموا لي كومبلكس وفونكسيون كومبوزي على الاقل نبداو جمعتين ثلاثه جماعه قبل دوفوار نبداو نحضروا له دوفوار. باش جو تيرمين l'exercice numéro 4 دونك هذا هاو تحضر كومبلكس فونكسيون كومبوزي وليميت بيان سور ليميت بلس كونتينيتي هذا برنامجكم هذا دوفواركم الاولاني على الاقل. في الكاتريام كيستيون قالنا مونطري كو limite de cosinus px sur x plus 1 au carré. هاي هاو لؤي قال لي البروفيسور قال مشي يزرب شويه لا سي نورمال انا ماذا بيا احنا نزربوا اكثر منه قال لنا فيه كومبلكس هاو فات قال لي ليكزرسيس فيه كومبلكس وناليزو فيه زاد سويت شفتوا كيفاش هي احنا وقتاش نخدموها سويت نورمالمون يا عمر الدوفوار لازم يكون قبل الساعه هذا منشور جاي من الوزاره دوفورات كل قبل الساعه باش في الساعه ترتاحوا شويه هكا يقولوا هما بون ممكن اجتهاد الاستاذ حاب يعملكم بعد الساعه هذاك حاجه اخرى. هاو سيف قال لي ما عملناش الميت وكونتينيتي وبدينا في السويت شفت كيفاش معناها هكا داخله بعضها الامور. ايش نعملوا لؤي باش نولي نبعث لكم سيري جايه فيها سويت نحط طريقه عن قيد فيها كومبلكس وفيها ليميت وكونتينيتي وفونكسيون كومبوزي. لما حاول تو باش نعطيكم سويت انا فكروني نعطيكم في السيونس فيها كومبلكس اما لازم نبداو بشويه سويت خاطر فور بروبابل نعطيكم سويت في الدوار.
Allez, خلينا نبداو. Quatrième question donc هنا في l'exercice. On a montré que la limite de cosinus px, c'est la limite, quand x tend vers moins l'infini, de cosinus px sur x plus 1 au carré égale à 0. هذه باش جاوبنا عليها منال. هاي منال. سلام مسيو لاباس. مرحبا يا منال، انت شحوالك؟ لاباس الحمد لله مسيو، انت لاباس؟ سافا الحمد لله. كملتوا كومبوزي يا منال؟ كملنا. والكومبلكس وين وصلتوا؟ مسيو مازلنا ما وصلناش الفورم اكسبونونسيال. مازال فورم تريغونومتريك عملتوهاش على الاقل؟ مازلنا دخلنا فيه. اطون اليوم نوريكم فورم تريغونومتريك، تعرفوها الفورم تريغونومتريك، دونك باش نزل بشويه باش نتوما تنجموا تخدموا ليزيرسيس من الجمعه الجايه، ما فيهاش حاجه كبيره برشا الفورم اكسبونسيال. هاي من البر نكملوا هذه الساعه كاي. باهي مسيو عنا نقسموها، معناها نعملوا الكوس بي اكس مسيو ما بين الموان وال 1، وبعد مسيو نقسموها على اكس بلس 1 ونحسبوا معناتها الليميت. فوالا. وعلاش تحب تعمل انكادرومون دو كوسينوس يا منال؟ علاش تحبي تعمل انكادرومون؟ ما نجمش نعملها طول؟ مسيو ما نجموش نعملوها طول. عندك حق، خاطر في وسط الكوسينوس هذا بي اكس يمشي للموان انفيني، كيبدا عدد في وسط الكوسينوس ولا حتى في وسط السينوس يمشي للموان انفيني ولا بلس انفيني، ما نعرفوش كوسينوس وين يمشي. دونك احسن حاجه كما قلت انت نعمل لونكادرومون دو كوسينوس بي اكس اللي هو كومبري بين موان 1 moins 1. ومن بعد on va diviser par x plus 1. voilà par x plus 1 au carré qui est positif. Donc je ne change pas l'inégalité. Cosinus px sur x plus 1 au carré. الليميت نتاع موان 1 sur x plus 1 au carré مسيو يقال 0 خاطر بلس 1 موان لانفيني. 1 sur l'infini. معناها هي محصورة ما بين الانفيني، معناتها تولي 0، معناها هي محصورة ما بين دو ليميت يقال 0، يعني هي 0. Très bien, très bien. X plus 1 au carré égale la limite quand x tend vers moins l'infini de 1 sur x plus 1 au carré, ou 1 sur l'infini ou moins 1 sur l'infini, vous atteignez 0. هذا يمشي ل 0 وهذا يمشي ل 0 حسب théorème de Cour يقول لك إذا كان fonction محصورة بين deux fonctions يمشيو vers la même limite, alors la fonction الوسطانية تمشي cette limite là. Donc alors limite quand x tend vers moins l'infini de cosinus px sur x plus 1 au carré égale à 0. Très bien. Ben, هاي مادام انت ديت الكيستيون الأولى منال، أعطيني الثانية ترى. On déduire que CDF admet au voisinage du moins l'infini une asymptote oblique, on le précisera. أيوة. دقيقة. في عقلك. L'infini. بسهولة ما عرفتهاش. باهي ما يسالش. اف دو اكس باش نشوفوا واحد يعرفها منال وكاش نرجع لك نعملوها مع بعض، ما يسالش. شكون ينجم يجاوبني يا جماعة ترى؟ يهز لي يدو. حتى ايه باش نشدك معايا منال، تبعني منال. ايه منال. هاي مسؤولة. شوف معايا بقى، هو راهو ساعات في ليزيكزيرسيس لا كيستيون ولا الكيستيون اللي قبل نجم تعاونك باش تلقى الريبونس. شوف الفونكسيون في المول انفيني، مو قال لي فما اسيمتوت اوبليك. نورمالمون شي يلزمني نعمل باش نعمل اسيمتوت اوبليك، فما زوج حاجات، يا نجم نطلعها على اسيمتوت اوبليك نقول لا دروات ايكال اكس بلس بي est une asymptote oblique. باش نوريها اسيمتوت اوبليك شو لازمني نعمل؟ لازم نعمل ليميت في الانفيني موان ولا بلس انفيني دو اف دو اكس موان ا اكس بلس بي، ولازم نلقاها زيرو هكا ولا؟ والا اذا كان ما نعرفش اسيمتوت لازم نعرف نعمل ليميت
في الموان انفيني ولا في بلس انفيني دو اف دو اكس سور اكس هيك باش تعطيني الأ ومن بعد نعمل ليميت في الانفيني دو اف دو اكس موان زا اكس وهذه باش تعطيني البي هكا ولا؟ باهي أما هي الأسهل الأولى ولا الثانية تراه؟ اف دو اكس سور اكس. أما خير معناها أما أسهل نعمل الدروات هذه الليميت هذه ولا نقعد نعمل في اف دو اكس سور اكس و اف دو اكس موان زا اكس؟ الأولى خير. صح. دونك انا نمشي نتجه فيغ الاولى خير. شوف معايا ترى اخذ الفونكسيون اف دو اكس يعني كتبت لك الكلام الكبير شوي فيها جزء شفت هذه اكس وحدها هذه كاينه ا اكس بلس بي باش نكتبها لك هنا اف دو اكس كاينه ا فوا اكس بلس بي البي هي 0 دونك هذه كاينه ليكواسيون دون دروات بلس اون اكسبرسيون هذيك كوسينوس بي اكس سور اكس بلس 1 او كاري وهذا قلنا عملنا له ليميت مقبله هيا وقلنا يمشي لزيرو تنجمش هكا دمغي هكا من مخك تطلع لي لاسيمتوت ما قال لك اون مونطري ولا اون ديدوير زعما تنجمش تطلع لي فما شنو هي لاسيمتوت احنا قلنا لاسيمتوت كي نعملوا اف دو اكس موان اي اكس بلس بي نلقاو زيرو قلت انت كانت صح فوالا شفت كيفاش شفتها دونك تري بيان دونك انت كي تلقى باش نعطيك التيوريم بون ريزولتا ولا تيوريم ولا روتونون نحط ريمارك انا صغيره قبل ما نبلغت الناس الكل دونك قبل ما تبدا تدخل في الكليتار نتاع اف دو اكس سور اكس و اف دو اكس موان زا اكس اسي دو فواغ اسكو لو اف دو اكس اللي عندك يتكتبش بالشكل هذا ا اكس بلس بي بلس جي دو اكس فونكسيون اخرى كاين اف دو اكس تكتبها هكا et si la limite quand x tend vers l'infini de g de x plus ولا moins احنا والاكزرسيس تعطيني زيرو شنو نفهم لو كان نعمل f de x moins ax plus b شنو باش تعطيني زيرو دونك نطلعها طول هذيك الاسيمتوت هذه الاسيمتوت نطلعها طول احنا هاو شنو نعملوا توا احنا فوق بها انت اكس هكا ولا منال دونك اش نعملوا الوغ خلينا نكتب هنا الوغ لا droite delta y égale à x plus b sera une asymptote ACF au voisinage de l'infini. Donc on a ici dit احنا كي باش نعمل ليميت في الموان الانفيني فوقته كان نعمل عطاني هو الجزء هذا كان نعمل اف دو اكس موان الاكسبرسيون اللي عملتها اف دو اكس موان cosinus px sur x plus 1 le tout au carré. اش تعرف مش هذه عندنا غلط اف دو اكس موان قداش من قلت لي صحيح موان x ça sera la limite quand x tend vers moins l'infini de cosinus px اللي احنا خدمناها sur x plus 1 le tout au carré اللي احنا لقيناها égale 0 donc je peux déduire la droite des d'équation y égale à x est une asymptote ACF au voisinage très bien très bien Emmanuel يعطيك الصحة merci رحمة قالت ما فهمتش وياسين زاد قال لي ما فهمش ما نمش نعملوا احنا قاعدين نعملوا باهي هاو نعاود نفسر باهي رحمة ما عندكش ميكرو يا رحمة اهلا بك اهلا رحمة اهلا قل لي يا رحمة ما فهمتش كيفاش لقيناها لا سمتوت هكا ولا ما فهمتش باهي هاي تبع معايا باش نعطيك فونكسيون انا هكا باش نعطيك نبدل اكزومبل باش نعطيك اكزومبل اخر باش نعطيك مثلا اف دو اكس égale 3x moins 1 plus 2 sur x plus 3 مثلا ولا plus 1 باهي تبع معايا مليح يا رحمة l'expression هذه في البلوس لانفيني limite quand x tend vers plus l'infini de 2 sur x plus 1 قداش تعطيني يا رحمة؟ ديال 0 صحيت
ها باش نسلك انا توا يا رحمه. وريني انه لا فونكسيون اف la fonction f admet la courbe de la fonction f pardon عندها asymptote oblique au voisinage de plus l'infini. ترى اغزر هكا الاكسبرسيون دو لا فونكسيون تنجمش تطلع لي طول بالمنظر هكايا فما asymptote oblique في البلوس l'infini. هو الاسيمبتوت اوبليك نعملوها اف دي اكس موان اكس بلس بي. صحيت اهي. اكس بلس بي ايكال 3 اكس موان 1. سي بيان فوالا هاك طلعتها. دونك انت كي تلقى الفونكسيون اف دو اكس جزء منها هذايا سي ليكواسيون دون دروات 3 اكس موان 1 والجزء الثاني هذايا يمشي للزيرو. دونك انت تفهم تقول اوتوماتيكمون قلتها انت الجمله قلتها قلت دونك كي نعمل انا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني دو اف دو اكس موان هاك 3 اكس موان 1 مش تعطيني الليميت نتاعك الجزء الثاني هذاك 2 sur x plus 1 اللي هو قداش؟ 0. دونك شنو نجم نقول؟ معناها يقراك يقال توبليك قداش يقال كوا مش صافيك بكدا مش صافيك بكدا يا رحمة عيط شوية. اي يقال 3x plus 1 moins moins 1 moins 1 est une asymptote. une asymptote oblique au voisinage plus l'infini. Voilà très bien. اي اش معناها هذا 2 بلس انفيني؟ معناها احنا اش قلت يا رحمة في التو خاطر الكلام ده كي تقول له اعمل لي اسيمبتوت اوبليك يمشي يجري يعمل ليميت في البلس انفيني دو اف دو اكس سور اكس يقعد يكسر في كلامه ويخدم فيها ومن بعد يمشي يلقى لي معناش 3 ومن بعد يعمل ليميت في البلس انفيني دو اف دو اكس موان 3 اكس. الكالكول هذا طويل شويه بون وقت اللي يبدا لازم باش نعملوه مش مشكله اما كي يبدا هكايا سهله تنجم تعملها طول. وافقتني؟ وي كي مش نعملوها وقت نبداو كيف... نحوموا على البروش بارابوليك. كيفاش عاود لي بس ما عندكش بكدا؟ نعملوا اف دي اكس سر اكس وقت نبداو نحوموا على برونش بارابوليك. لا حتى اسمتوت يا رحمه ها باش نفسر لك نرجع لك ها باش نقول لك كيفاش نعملوا. خلينا نرجع لك ليكزومبل اللي انت ما فهمتوش ونعاودوا لك شويه وبعد نرجعوا لهذا. احنا مش اف دو اكس ايكال اكس اغزولي اف دو اكس لقيناها ايكال اكس ولا عطينا ايكال اكس بلس هذا هكا ولا؟ وي وهذا الليميت نتاعو قداش لقيناها؟ 0. دونك شنو نفهم؟ فما اسمتوت اوبليك ولا ما فماش؟ فهم شنو هي لا دروات يكريك ايكال اكس. صحيح فوالا. دونك احنا مادام هذا الجزء الثاني مشى لزيرو وهذا سي ليكواسيون دون دروات يكريك ايكال اكس دونك نقول له نعمل ليميت في الموان انفيني دو اف دو اكس موان اكس اللي هي باش تعطيني ليميت في الموان انفيني دو كوسينوس بي اكس sur x plus 1 au carré تعطيني 0. دونك جو ديدوري que la droite y égale x est une asymptote. هذه متفقين فيها يا رحمة؟ وي فهمت. تاكد. بالنسبة للبرونش اللي تحكي عليها بارابوليك لا باش نقول لك. انت يا رحمة في الانفيني نعطيك اكزامبل. في الانفيني تنجم تكون عندك 3 كا. مثلا انت عملت ليميت كون x تون فيغ بلس لانفيني دون فونكسيون اف دو اكس لقيتها 2 باش تعطيك هذايا شنو نجم تقول؟ اسمتوت فيرتيكال لا هوريزونتال y ايكال 2 ديما هذه اللي مشات لك النومبر فيني تاخذها اف دو اكس تسميها y ايكال 2 اسمتوت. باهي كي يبدا انت في الليميت في البلس لانفيني مثلا دو اف دو اكس لقيت لانفيني بلس ولا موان لانفيني وقتها tu vas être obligé باش تعمل ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x. وهذه تعطيك plusieurs cas. تنجم تعطيك l'infini وقت نقولوا la courbe admet une branche parabolique de direction OJ. صحيت. وإذا كان لقينا 0 tous les branches paraboliques de direction OI. وإذا كان لقينا une constante non nulle ماهيش 0 وقتها باش نزيدو نعملو صحيت f ليميت في الانفيني دو f دو x موان x. وتنجم تعطيك زوج حاجات هذيك. تنجم تعطيك يا اما b
appartenant R والا تعطيك l'infini. كان تعطيك B f de x moins x عطيك constante B. Donc تقول à droite y égale à ax plus b est une asymptote avec mes branches. Asymptote ACF au voisinage de l'infini. وكان عطاتك l'infini وقت تقول C F admet هنا une branche parabolique de direction la droite delta y égale à x. Donc تعمل f de x moins ax عندك زوج احتمالات. كان كونستانت تعطيك اسيمتوت، كان لانفيني تعطيك برانش بارابوليك. باهي متفقين يا رحمة؟ وي فهمتك مسيو عايش. يعطيك الصحة يا رحمة. باهي يا سيدي. سي بون فهمتوا يا جماعة خاطر فماش مقايم ما فهمش هاني عاود كان فهمتوا كاش نعاود مرة أخرى ما قلقناش راهو ماناش مزروبين. فهمتوا كي يبدا اف دو اكس بلس تلقاها فيها اي اكس بلس بي. نعاود اف دو اكس كي تلقى فيها اي اكس بلس بي اللي هي تظهر كأن ليكواسيون دون دروات بلس اون فونكسيون جي دو اكس. سي جي دو اكس في الانفيني تمشي لي زيرو كون اكس تنفيغ الانفيني نجم نستنتج اللي هي باش تكون اسيمتوت. بيان سور تعملوا ديمونستراسيون خاطر مش تيوريم دو كور تعملوا وقت ليميت دو اف دو اكس موان هذايا تقول له اعطيني ليميت دو جي دو اكس دونك تقول له اعطيني زيرو تقول لي مسيو كي ما تمشيش هذه الزيرو وقت تخدم بالطريقه العاديه تعمل اف دو اكس سور اكس تلقاها ا بعد اف دو اكس موان اكس تلقاها بي. تري تري بيان. هاي سي دي كيستيون اللي بعدها. cinquièmement عاش عندي احساس قاعدين تحسنوا راه قاعدين تقدموا حتى في الاسئله نتاعكم نحس فما ما فهمتش وكذا باقي من لي سيونس الاولانيين. J'ai l'impression هكا ان شاء الله نكملوا هكا. Montrer que l'équation f de x admet au moins une solution. هذا ياسين يحب يجاوبنا عليه يا سيدي. هاي لا مسيو مش مسيو انا هذا السؤال ديما عندي معه مشكله. عليزي هذا السؤال هذا ديما عندي معه مشكله. باهي انت تتكلم فيها من سواق سياسي باين باللهجه ولا انا غلط؟ صحيح. باهي هاكا هاي اغزل ياسين باش نجاوبك. اسمعني بابا باش خليك الميكرو محلول باش اذا كان عندك حتى سؤال تسالني مساج. شوف السيدي هنا قال لك مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو. طبعا معايا مليح كيفاش نعمل. باش نوريك بالطابلو دو فارياسيون مثلا شويه وبعد نشوفوه بطريقه اخرى. مثلا عندي طابلو دو فارياسيون كما هذا وعندي فونكسيون هكا طالعه وهابطه مثلا اكس وعندك اف دو اكس اف هنا مثلا من موان 2 ل 3 ومن 3 تهبط لموان 1. باهي باش نسلك هنا مثلا هنا 1 بلس انفيني. ترى قول لي ياسين نقول لك انت حسب رايك فماشي عدد اكس وريني ولا اثبت لي انه فما عدد اكس الليماج نتاعو مثلا. ترى اخذ هنا حسب الطابلو هذا فماشي عدد الليماج نتاعو ما تقوليش قداش العدد فما ولا ما فماش هكا هو. حسب الطابلو دو فارياسيون هنا قل لي فماشي عدد فما نجمش نلقى عدد الليماج نتاعو لا ما تقوليش شنو العدد ياسين ما قلتلكش شنو العدد الليماج نتاعو اما انت قل لي حسب الطابلو دو فارياسيون فما عدد هنا في الاوضه اكس فما عدد اكس الليماج نتاعو ولا لا؟ لا. زيد ثابت. شوف باهي تبع معايا لي زيماج يمشيو منين الاوضه لي زيماج من موان 2 ل 3 حتى باهي 3 من موان 2 ل 3 ما تعداش على الان زعما تتعدى يمكن مش يمكن سور نتعدى صحيح ولا لا؟ تنقول لك كيفاش انا سور من بعد اذا كان نتعدى على الان خلينا يمشي يجيني الان مو certainement il existe un réel alpha في l'ensemble de départ اللي l'image نتاعو قداش ماكش معايا لا امريكا فهمت يغزل انت كيف نجي نقول لك فماش اف دو اكس ايكال شنو هي هذه مش ايماج باهي انت تمشي لونسومبل دي زيماج اللي هو هنا اللوطه لونسومبل داريفي شوف لي زيماج كان لي زيماج الانترفال هذايا مثلا فيه راهو سيغتانمون فما عدد عطاني هذاك كان ما فماش هنا ما فماش عدد ليماج تاعو داكوردو وهنا فماشي في الانترفال الثاني ترى هذا
دونك فما ان مره اخرى دونك فما عدد اخر بيتا ليماج بتاعه ان متفقين؟ كيف ما عنديش تابلو دو فارياسيون كيما هكا شوف معاك كيفاش نعمل هيك المشكله هي مع تبديل الفارياسيون. باهي ها باش نقول لك كيفاش نعمل. فما ثلاث حاجات لازم تقولهم. Tout d'abord, tu vas dire que f, la fonction اللي عندك احنا f de x égale à 0 فين عطاونا الانترفال في الموان 1 demi 0 معناها باش نخدموا في البارتي هذيا عطاو نكتبها هنا f de x باش نخدم الفونكسيون الاولى كل شيء نعمله بالكوسينيس على خاطر على كوسينيس. لا ما مش خاطر كوسينوس برك باش نقول كيفاش صاك احنا باش نخدموا في الموان 1 demi 0 دونك باش تستعمل الفونكسيون هذه هكا ولا باش تستعمل كوسينوس بي x sur x plus 1 au carré plus x. Et que soit x appartenant moins 1 demi 0. هو سيدي احنا باش نعمل اول حاجه لازمك تقولها لازمك تقول اف اي كونتينيو لا مونوتون مش داخله تنقول لك علاش اي كونتينيو سور الانترفال moins 1 demi 0. نجم نفسر هو مش مطلوب منا une justification لكن احنا نجم نجوستيفي الكوسينوس a x plus b الكوسينوس اللي كونتينيو سور تو تير. بس علاش مسكر عندك حق تستنى فيه السؤال هذا ما يسالش هو عطانا محلول هكا ولا او تنقول لك انا باش نخدم بها مسكره وبعد نحلها بعد في الاخر باش نحلوا الانترفال جو في تو مونطري بوركوا عطا نفسر لك علاش بالي فما تيوريم هذا عليه هي باش نقول لك شنو نقول تيوريم. تو دابا قلنا الكوسينوس اللي كونتينيو سور ار وهذه الثانيه لازم تكون كونتينيو سور ار سوف موان 1 غتستناو في موان 1 دونك الفونكسيون هذه كلها كونتينيو فين توتر sauf moins 1. En particulier, fait l'intervalle moins 1 demi 0. Est-ce qu'elle est continue? Continue. Pas comme fiche moins 1 l'intervalle. Qui me f continue sur moins 1 0. Je m'en ai un théorème في الكور يقول dans ce cas, eh ben, l'image d'un intervalle, c'est un intervalle. معناها ما يتقسليش l'image d'un intervalle مثلا باش ناخذ l'intervalle moins 1 demi 0. l'image نتاعو باش يكون un seul intervalle ما يتقسش فيه l'image minimale ou فيه l'image maximale. Donc le fait de dire que la fonction elle est contenue ضمنت بها انه الانترفال هذايا ما يتقسليش. انت تو واش تعمل؟ باش تحاول تثبت انه في الانترفال داريفي هذايا فما شكون؟ هو قال لك مونطري كو ليكواسيون اف دي اكس ايكال 0. باش تحاول تثبت انه في الانترفال هذايا فما شنو؟ 0 صحيح. باش نحاول نثبتوا انه فما 0. باش مش نثبتوا انه فما 0 تو كيف مقبله كي وريتك التابلو دو فارياسيون فما دي زيماج موان 2 وفما 3 دونك نجم نقول فما ما بيناتهم 0 ولا فما بيناتهم كان حاجتك ب1. لكن هنا ما عندكش انت تابلو دو فارياسيون باش تطلع منه شنو المينيموم وشنو الماكسيموم. شو يقول لك التيوريم اللي تحكي عليه انت في التيوريم ديالك؟ يقول لك لوج اف دو موان 1 demi ولوج اف دو 0 نجي نحسبوه مع بعضنا. اف دو موان 1 demi كنعوض اكس بار موان 1 demi باش تجيني موان 1 demi cosinus moins pi sur 2. Cosinus moins pi sur 2, جيني 0. هكا ولا ياسين؟ هكا. دونك جيني 0 دونك هذا كل شيء يعطيني 0 الباقي. باهي سي بون. دونك اف دو موان 1 demi هي موان 1 demi. باش نحط هنا موان 1 demi. موان 1 demi. و اف دو 0 اجي نحسبو 0 هذه 0 cosinus 0 تعطيني 1 ولوطا 0 plus 1 au carré تعطيني 1 donc f de 0 باش تعطيك 1 ها هو 1 donc le fait كوني قلت j'ai une fonction continue ضمنت بها انه l'image de l'intervalle moins 1 demi 0 c'est un intervalle ما يتقسليش وكلانترفال هذاك اش فيه moins 1 demi وفيه ال 1 donc اذا كان فيه moins 1 demi وفيه ال 1 certainement فيه شنو 0
صحيت فيه زيرو. دونك ها باش نكتبها هنا اي زيرو، باش نكتب راهو زيرو، ها باش نبين بها ونقول له راهو زيرو موجود في الانترفال موان ان دومي وينو موان ان دومي ان اللي هما لي زيماج، هاتو نحطهم بالاخضر لي زيماج. معناها زيرو موجود في لونسومبل داريفي بين موان ان دومي و ان. ايه ايش نجم نقول توا اذا كان ثلاثه هذوما فسرتهم توا؟ Alors, f(x) admet فوالا au moins une solution dans l'intervalle moins un demi zéro. هو توا باش نفسر لك توا كيف نقولوا كونتينيو on a donc l'image de moins un demi زيرو يكون ان سول انترفال. لو كان ما نقولش مثلا خلينا نوريك كان ما نقولش لو كان ما نقولش كونتينيو ينجم ليماج دو moins un demi زيرو يكون دوز انترفال، يكون المينيموم حتى مثلا يوصل لي لهنا moins un demi وبعد يبدا لي مثلا من ان دومي حتى يوصل ان. معناها شفت كي يتقص الزيرو يبدا في الوسط هنا ما فماش زيرو. دونك كي يتقص لي ما نجمش نضمن انه بين موان ان دومي والان ما يتقصش، دونك ما نجمش نضمن فما زيرو. اما لو فيت دو دير كو لا فونكسيون لي كونتينيو وقتها انت ضامن انه لونسومبل داريفي ما يتقصليش الانترفال، وبما انه فيه موان ان دومي وبما انه فيه الان انا ضامن انه فيه الزيرو. داكوردو فوالا هذوم لي ثلاثه كونديسيونيت ادير باش نقولوا لا فونكسيون دو. دونك اف لازم تقولوا اف كونتينيو وتحطوا لي زيماج اف دو موان ان دومي و اف دو ان وتقولوا اغزروا يا ناس هاو الزيرو موجود بين موان ان دومي وبين ان. دونك ليماج زيرو ينجم يكون ايماج. الوغ تhéorème d'après attends نكتبها مساج d'après le théorème des valeurs intermédiaires, il existe au moins un alpha appartenant à moins un demi zéro. وتوا باش نجاوبك يا سيدي على سؤالك علاش الانترفال خيتو فيرمي وهو عطاهولي محلول وهاني حليته تو في الاخر. انا ياسين خيتو فيرمي باش نجم نكتب اف دو موان ان دومي خاطر كان ناخذ اوفير يولي موان ان دومي ما عادش موجود في الانترفال. ليميت تولي تخدم بالليميت صحيت مادام هو موجود في الانترفال ناخذ فيرمي ما يقلقنيش نعمل اف دو موان ان دومي اف دو زيرو ومن بعد في الاخر نحلو. علاش نجم نحل في الاخر؟ انت تلوج في عدد الفا ليماج نتاعو قداش؟ زيرو هكا ولا يا سيدي؟ ينجمش الفا يكون موان ان دومي تراه قول لي الفا يكون ينجمش لا ما ينجمش. باش نقول لك علاش. اف دو موان ان دومي قداش لقيناها؟ موان ان دومي وحنا الفا ليماج تاعو قداش؟ زيرو. دونك ما ينجمش خاطر اف دو موان ان دومي ما لقيناش زيرو وحنا كان لقيناها زيرو تنقولوا الفا هو موان ان دومي. دونك بما انه ليماج دو موان ان دومي ماهيش زيرو دونك انا متاكد انه الفا ما ينجمش يكون موان ان دومي والفا ما ينجمش يكون زيرو. هذه لا خاطر ليماج دو زيرو ماهيش زيرو. ليماج دو زيرو هي 1 دونك ما ينجمش يكون زيرو. لازم يكون ايكال زيرو معناتها. فوالا اكزاكتومون. الالفا لازم يكون زيرو. ليماج دو الفا نحبوه زيرو. كان جينا بك الجدول نتاع اللي عملته الساعه انت الالفا نلقاو ايكال زيرو مش بالضروره. علاش؟ تابلو دو سينيا فارياسيون هذه اوزولي احنا هنا مثلا نفرضوا روحنا باش نلوجوا زيرو هنا زيرو ينجمش يكون الفا اللي لوج فيه هو ان مثلا هنا الفا هو ان ينجمش. علاش اوزولي ليماج دو ان قداش؟ 3 وانت الالفا ليماج تاعو قداش؟ زيرو. اي كيفاش؟ ينجم يكون الفا هو ان؟ لا اي خاطر الالفا ليماج تاعها زيرو والان ليماج تاعو ماهيش زيرو. دونك انت هنا كي تلوج الفا نجم تحلها هنا ايتون دوني كو اف دو موان ان دومي ما هياش زيرو و اف دو زيرو هذايا ما هواش زيرو. دونك لو الفا نتاعك ما ينجمش يكون موان ان دومي والالفا ما ينجمش يكون زيرو. هذوما هو ليماج نتاعو زيرو. دونك اذا كان انت موان ان دومي ما عطاتكش زيرو وزيرو ما عطاكش زيرو سيكو الفا دومي لا ينجم يكون موان ان دومي لا ينجم يكون زيرو.
ان توكا اغزر لي باش انت تنجم اذا كانت تنجم تخدم بالانترفال فيرمي ابدا بفيرمي وفي الاخر حلو ما يقلقش خاطر مستحيل باش يعطيك العدد هذوما اللي ماج تاعهم زيرو مستحيل. سير بلي تيوريم دي فالور انترميديير موجود في الكورة نتاع في البلاتفورم. لا محمد رسول الله يظل موجود. عملته معناتها على خاطر تو ما هذه الكورة. يظل ما نعرفش هبطوه ولا لا كور او قال لي سيف قال لي موجود دونك موجود. على خاطر انا متسمى الكومبلكس نعمل في ريزومي معناتها تو وحدي انا. احسن حاجه. ريت نتاع سيتاقي وريت نتاعك معناتها مش نحاول. يعمل ريزومي على الكل صحيح هيك نوع. ندمج مع بعضها. باهي سي سا احسن حاجه تخطها بيان. على خاطر عندي مثلا في الاكسبوننسيال ماكش عامل في الكور انا ريته البارح نتاع الكومبلكس. فورم اكسبونسيال مش عامله فورم اكسبونسيال. لا شويه معناتها لي فورميل نتاع الاكسبوننسيال زيرو قداش فهمت. اي لي ديتاي صحيح هو يعملهم. فورميل ماذا بينا معناتها الكور الجاي تصير تعملوا معناتها على خاطر انا مثلا واحد من الناس كونديدا فهمت. فهمتك. باهي سون بروبليم داكورد متفقين يا سيدي. باهي تري بيان. هذا دونك لو تhéorème des valeurs intermédiaires. Bien sûr كيف يقولنا au moins une solution ما نعملوش فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت. كان قال لي سوليوشن اونيك نولي وقتها نزيد لا فونكسيون لي ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون décroissante. Très bien. ها فات قال لي المونوتونية نعملوها كيف قلنا سوليوشن اونيك سي سا هي بالضبط فات. دونك كلمة سوليوشن اونيك لازم نزيدو معها ستريكتومون مونوتون ستريكتومون كرواسون ديكرواسون. هنا ما سألش على المونوتونية ما قالش سوليوشن اونيك. مروان قال لي ما فهمتش علاش كونتينيو في الفيرمي. يا مروان. عسلامة مسيو. أهلا بك يا مروان. قول لي يا مروان علاش ما فهمتش علاش شنو اللي ما فهمتوش قول لي. ماشي ما فهمتش اسكو هي قاعدة نطبقوا فيها لازم يكون في الفيرمي او الا فما استيوس ما عرفتش. أغزر لي باهي سي تخي بيان أغزر لي جا فسلكم حاجة. أنت يا رب أنت يا مروان مش تحب تلوج اف دو موان زان دومي هنا. وي. و اف دو زيرو هكا ولا كي تحط الانترفال من الاول وفيغ هكايا تولي كأنك ما عادش عندك حق تستعمل اف دو موان زان دومي خرجتو من اللعبة الموان زان دومي والزيرو. وافقني ولا لا؟ فهمتك سي بون. دونك انت انا نسكرو هنا باش نجم نعمل اف دو موان زان دومي ونعمل اف دو زيرو وفي الاخر نحلو مش مشكلة. اغزر لي هو ساعات فما دي كيستيون زاد يعطيوك فيرمي راهو في الاخر يقول لك مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان سوليسيون والانترفال هذا يعطيوك فيرمي. دونك هو كيف راهو ليكزيرسيس مرة يعطيوه اوفير مرة يعطيوه فيرمي. كان عطاولي فيرمي تو خليه مسكر ما يقلقنيش وكي يعطيولي اوفير نحلو ما يقلقنيش زاد. معناها نجم نبدا نخدم بيه فيرمي وفي الاخر كان عطاولي محلول نحل الانترفال كان عطاولي مسكر نسكرو. مثلا نكمل نعطيك فرصه اخرى اغزر لي. مثلا كان جاء هو قال لي مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي اون سوليسيون دون الانترفال موان لانفيني مثلا هكا. هنا ما نجمش نسكرو الانترفال خاطر فيه موان لانفيني. هو ما يعطيني السؤال هذايا او باش نعطيك حاجه كيفاش نخدمها. نقول له اف كونتينيو سور لوفير ما يقلقنيش وقت ما نجمش نسكر على غالب ما نجمش نسكر. كان نجم نسكر في الان نسكرو باش نخدم اف دو 1 نجم نعمل هكا نسكر وين يساعدني وين ما يساعدنيش ما نسكرش على غالب. باش نخدم له تو نعمل له اف دو 1 مثلا اف دو 1 نلقاها موان 5 مثلا وفي الموان انفيني نعمل ليميت اذا كان ما يتسكرليش الانترفال نعمل ليميت في الموان انفيني مثلا نلقاها 3 سوبوزون. هاي من بعد باش نقول ما عندكش فكرش باش نقول. انت راهو اغزر لي مروان انت راهو غايتك من اف كونتينيو الغايه الوحيده هي انه نثبت انه ليماج دان انترفال سي ان سول انترفال ما يتقاسليش.
في l'intervalle d'arrivée عندي تو déjà قلت f de 1 قداش moins 5 moins 5. donc l'intervalle فيه moins 5 والليميت في الموال انفيني بما اني ما جابش نعمل f de موال انفيني نعمل ليميت 3. ليميت في الموال انفيني قداش 3 دونك يبدا عندي moins 5 هنا و 3 هنا جو سوي سور انه عندي شنو صح فوالا عندي زيرو ما بيناتهم ينجم نقول لك f de x égale 1 كيف تقول 1 ما بين moins 5 و 3 دونك تقول له 0 appartient à moins 5 3 alors l'équation f de x égale à 0 admet au moins une solution dans l'intervalle moins l'infini 1. Donc شفتني كان نجم نسكر الانترفال مرحبا سكر باش تخدم f de 1 تقعدش تعمل في الليميت كان ما نجمش تسكر الانترفال ممنوع ولا 1 مش موجود في الدومين ولا فيه موال انفيني كيما هذا اعمل الليميت نتاعك ما يقلقش المهم في الليميت ولا في ليزيماج تلقى العدد نتاعك اللي يتلوج فيه ليماج اللي يتلوج فيها زيرو مثلا هذه موجوده بين الزوز عدد فهمتك مسيو يعطيك الصحة. عايش كما روي باهي سيدي يا رحمة الصوت قص ما نعرفش ممكن من الكونيكسيون اللي عندك راهو هاي سيدي شنو رايكم مش تحبوا نعملوا توا يقولوا لي احنا هذول تفهمنا نمشيو نعملوا شويه كومبلكس ليكزرسيس 1 تفهمنا عليه هذول شنو رايكم نعملوا كومبلكس نخدموا كومبلكس ماداكم مازلتوا في الفورم تريغونومتريك خلينا نخدموا الان هذا كان قعد لنا شويه وقت نعملوا ضريبه شو اسمه فورم اكسبونسيال ولا كومبوزي حاجه منهم بعد انتم قولوا لي خليكم تختاروا هاي كومبلكس اكزرسيس نقصدوا ربي soit grand Z égale 1 plus I racine 3 sur 1 moins I. Ben, c'est écrire Z sous forme trigonométrique puis algébrique. أنا باش نخدم trigonométrique كيف trigonométrique باش نوريكم شو اسمها الفورم اكسبونونسيال فرد مرة. هاد الساعة نخدمو فورم trigonométrique وبعد نحكيو. باش نوريكم فورم اكسبونونسيال خير قبل. في ساعة. نبدا نزرب فيها المعلومة بشوية مسيرش. هاي نحكيكم على الفورم trigonométrique. قلنا tout nombre complexe Z s'écrit de la forme R facteur de cos θ plus I sinus θ. R, c'est le module de Z. Et géométriquement, il désigne la distance OM. Oθ, ça met l'argument de Z. Et géométriquement, il désigne l'angle formé par le vecteur unitaire de l'axe d'abscisse ou le vecteur OM. معناها نعطي exemple. كيف تقول لي Z égale 2 facteur de cosinus pi sur 4 plus I sinus pi sur 4. وتقول لي savoir les monsieur le point M d'affixe Z. كيفاش نعمل باش نصور؟ ناخذ المعلومة هذه نقول 2 هذه هي الموديل de Z. معناها distance OM égale à 2. معناها le point M تاعنا موجود على الساكن le centre O est de rayon 2. معناها en fin de compte le module dit يعطيك le cercle où se trouve le point متاعك. خلينا نشوف كيفاش نصور الساكن. ما عنديش نصور بيدي مش مشكلة. نحاول نصور ان ساكن convenablement.
نقول هذا مثلا cercle de centre O et de rayon 2 نفرضوا de rayon 2 معناها هنا 2 هذا وهذا le vecteur unitaire U باهي واللونجل هذا تيت بي سور 4 شنو هي l'angle بين U et OM égal à pi sur 4 donc نخرج من U نعمل pi sur 4 نقسم l'angle هذا على 2 تقريبا هكاك تقريبا donc le point M il va se trouver في البارتي هذه في الدومي دروات هذا l'angle pi sur 4 وموجود على الساكل donc وين le point M donc la forme trigonométrique et trigonométrie ou forme trigonométrique شنو تقول لي يا محمد يا محمد جوست حبيت نقول هنا dans ce cas là الفورم trigonométrique هذيك نجم نكتبها بشكل آخر R E puissance et θ après tout عندي الفورم trigonométrique شفت أنا باش صورت حكيت على R وحكيت على θ دونك حتى في الفورم هذه تسمى فورم اكسبونسيال عندك الار وعندك θ هذه تسمى فورم اكسبونسيال سهله وتساعدكم باش تحفظوا لي فورمول هكا ثم حتى فرق بينها وبين فورم تريغونومتريك حتى فرق سوف كو هذه اسهل في الخدمه دونك سو او بويسونس اي θ هذاك او بويسونس اي θ il remplace كلمه cos θ بلس اي سينوس θ دونك الجمله هذه كلها شفتوا مطولها تعوضها هذا السيمبول هذا ها احنا باش نخدموها هنا ايجا يا جماعه هاي فهمتك تريغونومتري هي مسالش يا محمد بشويه بشويه مش صعيبه برشا مش نقراو تريغونومتري بالتفاصيل نتاعها هنا احنا مش نحاولوا نستعملوها تريغونومتري واش نوريك حتى كالكولاتريس تحل لك مشكله ما فهمها tu n'auras pas de problème في الواحد عندك كالكولاتريس باش تحل المشاكل الكل حاجات كالكولاتريس ايه نخبيها شويه حتى نستحقوا لها باهي احنا تو قلنا باش نلوجو فورم شو اسمه قلنا نلوجو فورم الفورم الجبريك ولا تريغونومتريك خلينا نسال الساعه كيفاش نلوجو فورم تريغونومتريك دو غون زيت شفتوا انا بالعاني بدلت السؤال هنا فورم تريغونومتريك بوي لا فورم الجبريك خاطر نعرف برشا منكم باش يعملوا لي نرجع نكتبها بربي غون زيت 1 plus i racine de 3 sur 1 moins i. عايز نحكي لكم حكايه يا سيدي خلينا نعمل فورم تريغونومتريك خلينا نحكي على الفورم تريغونومتريك tous les nombres complexes عندهم يعدوا اي انت مادامك تجاوب فيها غاديك خلينا ناخذك بال ايوا هاي منال هاي كيفاش منال هذيك ما نجمش تعطيك هاي منال يجيني لهنا هاي سلام تشوف اهلا بك يا منال الوغ زولي انت قلت لي واش فورم الجبريك ومن بعد الفورم تريغونومتريك استعملت كالكولاتريس لا من غير كيفاش نجم بالفورم الجبريك باش يطلعك عدد معقد كيفاش تلقى به الفورم تريغونومتريك مستحيل يطلع لي معقد وبعدش
هاي في الاخر ما عرفتهاش شنو صحيح ذاك فهمتك معناها ما تنجم اعذر لي. انا بالعاني قلت لك فورم تريغونومتريك في الجبريك، وهاني قلت لكم قبل حتى ما نحل لك الميكرو، قلت نعرفكم مش تعملوا. اغلب تلامذتك تقولوا اكتبها لي هذه فورم الجبريك اي تريغونومتريك، ما تقولوش بوي كيما انا عملت. الى وجه الفورم الجبريك ويقعد غادي يتكوانسا. اعذر لي انا باش نقول تو. قلت tous les nombres complexes عندهم فورم تريغونومتريك ولا فورم اكسبوننسيال. كلهم الا زيرو. زيرو n'a pas de forme trigonométrique ou elle est exponentielle. Ben, est-ce que je suis capable de chercher toutes les formes trigonométriques ou toutes les formes exponentielles dans n'importe quel عدد؟ Eh ben non. علاش؟ خاطر احنا باش نلوجوا اجي نذكركم كيبدا عندي زد سو فورم الجبريك ونحب نلوجوا سو فورم اكسبوننسيال. طب باش نحكي لكم برشا على الاكسبونسيال يا جماعه اللي ما قراوش فورم اكسبونسيال. لحظه من هنا باش نرجع لك ياسين يلح قال لي الميكرو يا ياسين. وي ليه مسيو على السؤال هذايا زد ديكا 3 بلس 4 اي تجي سو فورم اكسبوننسيال ولا ما تجيش؟ فوالا اكزاكتومون زد على خاطر البارح فما فيديو بتاع مسيو ياسين بتاع قبل في بلاتفورم قال لك نعمل ايماجينير على ريال كان جيت لسين 3 ولا 1 ولا لسين 3 سين 3 راهي فالابل ما تجي بالفورميل هذا كيف ولا؟ والله انا شوف ايش نقول لك حاجه ما نحبش نكثر عليكم لي فورمول اما اغزر لي هاو نحسبوها احنا شنو المشكله؟ تيمو نعملوها نحسبوها باش نلوج ار ونلوج تيتا. ايش نحسبوا الار؟ الار هي غاسين دو ا او كاري بلس بي او كاري 16 و 9 16 و 9 5 راسي تجينا 5 عندي باش نلوج كوسينوس تيتا قداش؟ الاكس هذيا معناها 3 sur 5. انت تعرف كوسينوس يعطيك 3 sur 5؟ لا هكا فوالا ما نجمش تخدم لها فورم تريغونومتريك بتاعها هذه انت باش تحسب الكوسينوس ما تنجمش تخدم لها فورم تريغونومتريك هكا مش لازم تكسر راسك تقعد تقسم في الغير على الايماجينير وغيرها زايد هذيك. دونك احسبها انت احسبها اعمل موديول ومن بعد تقول 3 sur 5 شنو هي كوسينوس 3 ما نعرفهاش. دونك هذا ما نجمش نلوجوا الفورم تريغونومتريك نتاعها مش موجود على سيرة الجملة تريغونومتري صحيح فوالا فوالا به. دونك عايشك سين. دونك يا منال نرجع لك. شوف يا منال باش تعرف باش نقول لك انا شوف الترتيب نتاع الاسئله نتاعي باش نحل لك الميكرو منال باش تقعد معايا باش تحب واحد يبدا يسمعني. قلت يا منال هاو تدرج اسئله باش تشد الكور. انت زاد قلت tous les nombres complexes à part le zéro عندهم فورم تريغونومتريك ولا فورم اكسبونسيال. لكن احنا ماناش كاباب باش نلوجوهم الكل. احنا بنلوجوا ونجموا نلوجوا كان اللي يعطيوني كوسينوس تيتا مش لوج ار هي موديول دو زد دونك راسين دو اكس كاري بلس y كاري وكوسينوس تيتا هي اكس سور ار وسينوس تيتا هي y سور ار. سوف كو هي الميثود هذه نتاع لو باساج من الفورم الجبريك للفورم اكسبوننسيال ولا تريغونومتريك مش ديما سهله بالنسبه ليا خاصه كيبدا كوسينوس ماهوش ريماركابل. من غاديك يا جماعه اسمعونيش باش نقول مليح حتى جاو لي فورمول سويفونت باش نحكيو مع الفورم اكسبونسيال. يقول لك كي نعطيك ان برودوي ولا كوسيون كامل هذا ونقول لك لو وجه لا فورم اكسبونسيال والا لا فورم تريغونومتريك كيف اي بان رد بالك تمشي تلوج فورم الجبريك الاولى خاطر تو ريسك كي تلوج لا فورم الجبريك يا منال باش تلقى عدد معقد ما عادش يخليك تنجم انه هو تلوج فورم تريغونومتريك. تقول لي مالا شنو لي فورمول هاي تشد عندك سيدي شو يقول لك؟ يقول لك تنجم تلوج الفوقاني الفورم اكسبونسيال تاع الفوقاني برك. يا جماعه راهو كي نقول فورم اكسبونسيال في مخكم حط مثال فورم تريغونومتريك كيف وتلوج الفورم تريغونومتريك ولا اكسبونسيال نتاع اللوتاني. نجموا ولا ما نجموش؟ باش نعملو ار سور ار و تيتا موان تيتا هاك فقط بها وحدك شفت كيفاش اكزاكتومون. دونك بعد يقول لك راهو عندك تنجم من الفوقانيه
تعملها وحدها واللوطانيه وحدها ومن بعد اخذ القواعد. ها واش نقول لك. ومن بعد كان عطيتك فوا برودوي تعمل لو برودوي. كان باش تعمل هكا ار فوا ار بريم تضربها في بعضها. هذه او بويسونس تيتا فوا او بويسونس اي تيتا بريم باش تولي لك كيما البويسونس اللي نعرفوه او بويسونس اي تيتا بلس تيتا بريم تجمع. كان عطيتك كوسيون زد بريم سور زد انا باش تعمل ار بريم او بويسونس اي تيتا بريم sur R E puissance I θ. تعمل كيما تعمل الكوسيون تجيك R prime sur R كاينك عندك X puissance A sur X puissance B مش تجيك X puissance A moins B E puissance θ prime moins θ. و Z puissance N باش نشوفوا بهذوما مش نعطيهم الكل R E puissance I θ le tout puissance N كيما البويسونس R puissance N X puissance A le tout puissance B توليكم X puissance A fois B donc توليك E puissance I N θ. فوالا هاي مادامك انا فتك في هذيا باش تفيدني تو باش نلوج لا فورما اكسبونونسيال نقولوا ولا تريغونومتريك زوز دو 1 بلس اي راسين دو 3 دونك باش نكتبوها ار او بيسونس اي θ باش نلوجوا على الار باش تجيني ار راسين دو 1 كاري بلس راسين دو 3 كاري دونك تجيني راسين دو 3 مش 3 اي راسين دو 3 وكاري نحسبها طول منال راسين دو 4 اللي هي 2 صحيت كوسينوس تيتا تويكا قال 1 دومي اهي وسينوس تيتا راسين دو 3 سور 2 وتفهمنا هذا نجم نخدمو بالكالكولاتريس تا اللي قال لي يا محمد مو قلت لي بالتريغونومتري ما عندك حتى مشكل في التريغونومتري تنجم تستعمل الكالكولاتريس تا مود كومبلكس مود 2 معناها تكتب العدد 1 بلس اي هاي راسين دو 3 وما تنساوش تخرجوا الكرسور من هنا تخليش كلمات هنا تخرجوا تحت راسين شيفت 2 يقول لك ار تيتا انت حاسب بالار وبالتيتا تنزل على 3 وتنزل على توش ايغال هاك يعطيك ار موديول 2 والارغيومون هو بي سور 3 دونك فوالا لازم نهبط الساك فوالا دونك قلنا هذا تحط له بعد هاك لقينا احنا 2 ار اللي عطاتنا كالكولاتريس و تيتا هي بي سور 3 donc je peux écrire alors 1 plus i racine de 3 égale e puissance i pi sur 3 اللي يحب يكتبها sous forme trigonométrique ينجم يكتبها هكا l'exponentielle pi sur 3 هذيك يرد cosinus pi sur 3 plus i sinus pi sur 3 voilà كيف شلوجوا 1 moins i 1 moins i مش نكتبوا sous forme exponentielle معناها نكتبوا r e puissance i θ alors le r هو racine de 2 a au carré plus b carré cosinus θ هي 1 sur racine de 2 égale racine de 2 sur 2 très bien sinus θ égale à moins 1 sur racine de 2 donc moins racine 2 sur 2 et l'angle moins pi sur 4 حاول نعمل تجربة أخرى باش تشوفوها donc نكتب 1 moins i shift 2 وننزل على touche 3 نحط égal racine de 2 moins pi sur 4 voilà donc تعطيني l'angle moins pi sur 4 ainsi 1 moins i تعطينا racine de 2 exponentielle moins pi sur 4 moins i ديما i facteur 1 moins i pi sur 4 يا اما تحط i fois entre parenthèses moins pi sur 4 يا اما منال تخرج الموان البرا وهذيك تنجم تكتبها racine de 2 facteur de cosinus moins pi sur 4 plus i sinus moins pi sur 4
توا اجي نكتبوا زد سو فورم تريغونومتريك ولا اكسبونسيال. زد قلنا 1 بلس اي راسين دو 3 sur 1 moins i. يقال ار سور ار لا عاد باش نبدلوها هذه شقيناها احنا 2 e puissance i pi sur 3 sur racine de 2 racine de 2 e puissance moins i pi sur 3 moins i pi sur 3 pi sur 4. voilà. تعطينا monsieur 2 sur racine de 2 ايوا صحيت voilà. تعطينا 2 sur racine de 2 puis surtout exponentielle e puissance pi sur 3 moins pi sur 4 ou plus pi sur 4. très très bien voilà très très bien. و 2 sur racine de 2 نجم نكتبها racine de 2 e puissance surtout 7 pi sur 12 هذه تولي 4 وهذه 3 تولي 7 pi sur 12 voilà. دونك تذكروا لي بروبريتي هذوما باش تعرفوا تستعملوه. راهو في الكوسيون هذايا كي يبدا عندي كوسيون كيما هكايا ما نمشيش نجري نكتبوا فورم الجبريك وبعد نحل ما عادش نجم نطلع على فورم تريغونومتريك ولا اكسبونسيال. ديما اعملوا الفوقاني وحده والوطاني وحده ومن بعد طبقوا القاعده هذيا ها هي تولي ار اكسبونسيال تاع كيما البويسونس كانك عندك اكس بويسونس ا سور اكس بويسونس بي توليك اكس بويسونس ا موان بي ها هيك ا موان بي موان بي سو 4. دونك انت كتبتها فورم اكسبونسيال بعد رد الحل واش قال لك؟ قال لي فورم تريغونومتريك يا سيدي برا رجعوا له فورم تريغونومتريك. دونك راسين دو 2 فاكتور دو كوسينوس 7 pi sur 12 ها et sinus 7 pi sur 12. تري بيان فوالا. هانك تبدا الفورم تريغونومتريك. توا مازال باش نمشيو للفورم الجبريك. هاي عاوني في الفورم الجبريك. قال باهي زيد نمشيو نضربوها فوا 1 plus i. Très très bien. Donc 1 plus i racine de 3 fois 1 plus i sur 1 moins i fois 1 plus i fois le conjugué. Ça nous donne 1 plus i 1 plus i, hein, plus i, c'est ça. moins racine de 3 Très très bien. Moins racine de 3. On l'autre. 2 تعطيني 2a au carré plus b au carré conjugué. Donc je t'écris 1 moins racine de 3 plus sur i 2 ou i 1 plus racine de 3 sur 2. باهي شفت هنا كي كتبنا هكايا لو كان انت راك كملت هكايا منال وبعد حبيت لوج الار وتيتا صحيح ولا تلقى ار ما نعرفش قداش باش تلقاها ار باش تلقاها راسين دو 2 يظهر لي ار باش تلقاها راسين دو 2 سي سا ومن بعد كي تجي تعمل كوس تيتا بالفورم هذيا باش تلقى 1 موان راسين دو 3 سور 2 راسين دو 2 ما نجمش نخدمها شفت كيفاش حتى انا حفظت غاز فوالا باش تحبس هنا بيان سور. دونك هكا ولات عندكم فكره يا جماعه كي يعطيكم برودوي ولا كوسيون اخدم كل جزء اخدم له الفورم اكسبونونسيال نتاعو وحده. هاي نسيت البلوس صحيح يعطيك الصحه باهي. ايوا تو واش قال لنا السؤال الثاني؟ les valeurs de cos 7 pi sur 12 et sin 7 pi sur 2. زعما كيفاش نلقاه؟ نعملو الفورم اكسبونونسيال إيكال الفورم algébrique وبعدش نحسبو معناها. Très bien. Donc j'ai pu écrire Z sous ces deux formes, la forme algébrique et la forme trigonométrique ou l'exponentielle qui m'attrape. وكتبنا sous forme كيفاش تحبوا نكتبوها برا نتعلمكم l'exponentielle. كتبناها racine de 2 exponentielle i 7 pi sur 12. أنا إيش عندي في الحسبة هذه الكل؟ عندي لو إير، عندي لو ثيتا، وعندي الإكس، وعندي الإيكغيك. شو نقول؟ نقول كان جيت مش نلوجها الكوسينوس ثيتا بالفورم هذيك الغلطة اللي عملتها هذيك نجمو نستغلوها من هنا. دو كوسينوس ثيتا اللي هو 7 بي سور 12 إيكال كومبيان؟ مش في القاعدة إيكال إكس سور إير. الإكس عندنا
1 moins racine de 3 sur 2 والار عندنا اش يولي؟ sur 2 racine de 2 هكا ونجمو نضربو اللوطة والفوق فوا racine de 2 تولي racine de 2 moins racine de 6 sur 4 voilà صحيح ولا؟ كيما نجمو نلوجو زاد sinus 7 pi sur 12 égale à y sur r, donc égale à 1 plus racine de 3 sur 2, le tout sur racine de 2. égale à 1 plus racine de 3 sur 2 racine de 2. Allez, voir. égale à racine de 2 plus racine de 6 sur 4. Très bien. وتذكروا يا جماعة قلت قبل أنه les angles اللي sur 12 colonnes 7 pi sur 12 5 pi sur 12 و 11 pi sur 12 و pi sur 12 كلهم تلقى فيهم ثلاث عدد هما راسين دو 2 الفوق وراسين دو 6 والكات خلوط الكل كوسينوس وسينوس تاع 7 بي سور 12 11 بي سور 12 5 بي باش واحد يعرف غلطوا صحيح كلهم يلقى فيهم كان ثلاث عدد هما راسين دو 2 الفوق وراسين دو 6 و4 من اللوطه باهي نجم واحد اخر يقول لي مسيو هو قلنا فورم تريغونومتريك ما يمساش فورم كيف راهو معناها انت كي لقيت زاد 1 plus i racine 3 sur 2 sur je crois z égale forme algébrique 1 moins racine de 3 sur 2 plus i 1 plus racine de 3 sur 2 ولقينا الفورم trigonométrique racine de 2 facteur de cosinus 7 pi sur 12 plus i sinus 7 pi sur 12 نجم واحد يخلون لي هكايا يقول لك نحل الفورم تريغونومتريك racine de 2 cosinus 7 pi sur 12 plus i racine de 2 sinus 7 pi sur 12 كي في حالة تولي عنده كاينة فورم الجبريك هذه بارتي ريال وهذه البارتي ايماجينير ويقول لي أنا عندي البارتي ريال هاهي والبارتي ايماجينير هاهي ويعمل سكون ابيل اون ايدونتيفيكاسيون يقول لي مالا هذا نورمال كومبلكس عنده اون سول فورم الجبريك ما عندوش زوز دونك هذا يساوي هذا نقول له صحيح ومن غاديك يطلع كوسينوس 7 بي سور 12 يقال هذا سور راسين دو 2 كيف يقول لي بارتي ايماجينير هذه تساوي هذه دونك سينوس 7 بي سور 12 يقال هذا سور راسين دو 2 كيما تحبوا زوز يوصلوا زوز صح فوالا ميرسي يا منال ياسين يقول لي لازم الفورم اكسبونسيال ياسين توا انت كي باش تكتبها في فورم تريغونومتريك باش نقول لك حاجه لا ما خير تكتب زاد هكا قداش قلنا احنا 2 fois cosinus pi sur 3 plus i sinus pi sur 3 sur racine de 2 cosinus pi sur 4 plus i sinus pi sur 4 وتحت القواعد هذه كيفاش تنجم تكتبها لي بالقواعد معناها صعيبه تقلق هذه هكا كيفاش تردها فورم تريغونومتريك بينما نكتبها 2 e puissance i pi sur 3 sur racine de 2 e puissance i pi sur 4 تولي قواعدهم سهله أنا فيسا مو هذه قلت لك تولي قواعد سهله تولي تقول كاين عندي x puissance a sur x puissance b دونك الفورم اكسبونونسيال من شان تسهل لك الخدمه ني بلوس ني موان روح كيف معناها فماش حتى فرق بينها وبين شو اسمها فورم تريغونومتريك الزوز دايور الزوز دايوغ باش لوجهم كي نقول لك انا لوج لي نعطيك 1 بلس اي راسين 3 نقول لك لوج لي فورم تريغونومتريك باش لوج ار و تيتا نقول لك لوج لي فورم اكسبونسيال باش لوج ار و تيتا دونك وبعد تكتب انت كان قلت تحب فورم باش تكتب ار فاكتور دو كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا بعد تجي الكتابه وكان فورم اكسبونسيال باش تكتب لي ار او بويسونس اي تيتا دونك في لي دو كان باش لوج الزوز الار و تيتا دونك انا نقول ما فماش فرق بيناتهم الزوز صوف في الكتابه بون كيف يقول لي يكتب لا فورم تريغونومتريك نجم نخدم له انا من الاول للاخر بالفورم اكسبونسيال ما يقلقش وفي الاخر بالكل كما عملت انا هنا هنا خدمت كل شيء بالفورم اكسبونسيال وفي الاخر لقيت الفورم اكسبونسيال هو يحب فورم تريغونومتريك بدل له الاكسبونسيال اي 7 بي سور 12 بدلها له كوس 7 بي سور 12 والسينوس 7 بي سور 12 ويفرح ديت
très bien. ما تجيش بالارجبيك كيف تجيب الارجبيك قلت تجيب الارجبيك ما تجيش ايش معناها تجيب الارجبيك معناها نلوج الفورم الارجبيك هذه وبها هي لوج فورم تريغونومتريك داكور معايا باهي هذيك صعيبه ما نجمش لو فما شكون يعمل هذيا باش نقول لكم حاجه فما شكون يلوج لي فورم ارجبيك هذيا ويحطها في كالكولاتريس يلوج بها الفورم تريغونومتريك باش تعطيه كالكولاتريس 7 بي سور 12 لكن غلط راهو ما نعرفوهاش احنا 7 بي سور 12 on n'est pas censé utiliser la calculatrice. La calculatrice تعاون باش تلقى les valeurs remarquables مش باش تلقى n'importe quelle valeur. Voilà, très bien. Voilà, c'est bien. Deuxièmement, dans le grand complexe rapporté à un repère en temps numéro V, on considère les points A, B ou C d'affixe ZA, ZB ou ZC. Voilà, Z1, Z2, Z3. Placez ces points dans un repère. Ben, donc Z1, 1 plus I racine 3. Z2, 1 moins I. Ou Z3, moins racine 3 moins I. On va aller dans un repère. هذا الربير تناخذو هكا نكبو في مثلا هكا ايوا سيدي زد انا كي باش نحط مثلا بالفورم الجبريك بالاكس واليكغيك يقلق الراسين دو 3 دونك نجم نفكر في الفورم اكسبونسيال ونقول هذه لقيناها 2 او بويسونس اي بي سور 3 كالعاده كما قلنا 2 اش تعني لي هذيك ديما تعطيك السيكل là où se trouve le point A. نعرفش كيفاش نجم نصور بالسيكل مش مجيني هكا بون نفرضو هذي 2 مش قد 2 ما نفرضو سيكل دو غايون 2 نحط هنا 2 كي نطلع شويه الفوق ابريوري هكا ممكن هكا باهي نفرض هذي 2 نحط مثلا هنا 1 donc notre point A se trouve sur ce cercle-là de rayon 2. Battant le compas, thérapie sur 3. A priori, تقريبا نقول pi sur 3. ما نقولوا هكا بي سور 3 دونك هذا باش تعطيني بوان ا فما برشا طرق راهو باش تعمل يا اما تعمل لونغل بي سور 3 بالكومبا ولا نجم واحد يقول لي مسيو سي بون احنا عرفناه الا هنا لابسيس نتاعو 1 دونك ياخذ لي 1 هنا يقول لي لابسيس نتاعو 1 دونك ينجم يكون ا الفوق هنا ولا الوطا هنا هو عساك لابسيس نتاعو 1 بما انه لا بارتي ايماجينير اي بوزيتيف دونك الان نتاعو هنا كيما تحبوا كله يوصل دونك الان لو جناها بالفورم اكسبونسيال باهيه تعاوننا البي 1 موان زي مش لازم نعمل 1 موان 1 جينا بخي ايسي لو بي بالفورم كارتيزيان نجم ناخدو هذا لو بوان بي والسي كيف كيف موان راسين دو 3 موان 1 توجور الموديول نتاعو والارغيومون moins racine
moins racine de 3 moins I, moins racine de 3 moins I, c'est ça. Shift 2, 3 égale 2 moins 5 pi sur 6. 2 moins 5 pi sur 6. Donc 2 exponentielle moins I 5 pi sur 6. 2 معناها موجود على نفس السيكل. 5 pi sur 6 moins 5 pi sur 6 معناها تعمل moins pi وترجع pi sur 6 moins 5 pi sur 6. Donc تقريبا هكا تعمل moins 5 pi sur 6. تعمل pi sur 6 هكا من هنا. هذا كل moins 5 pi sur 6. Donc يجيك لو بوان سي هنا. هذا B هذا C وهذا A. Voilà. هاي وصورناهم لي بوان بعد. Montrer que ABC est un triangle rectangle isocèle. Manel تحب تجاوب؟ سلام مسيو. أهلا بك. مسيو نحسبو ديستانس AB. زد B moins زد A. هو مش كل isocèle فين؟ في الأ. في الأ. كي تصور الشمال هكا. isocèle rectangle في B. صحيت فوالا. دونك شنو ديستانس قلت لي؟ AB. ايه AB. اللي هي ديستانس تاعنا موديول. دونك موديول دو زد بي موان زد A. زد A. يلا 1 moins I. 1 moins I moins 1 moins I racine 3. Égale moins I moins I racine de 3 égale à I en facteur de 1 plus racine de 3. Mais moins I en facteur. Moins I. 1 plus racine de 3. أيوة. Monsieur نحسب racine de 1 plus racine de 3. يظهر لي مش لازم يا منال. يظهر لي هكا. خلوها هكا كمان. أفضل لا مش خليها هكا أفضل لي يا منال. هذه سي فورم الجبريك. هكا ولا. والنومبر هذا سي ان نومبر كيف نوع ترى أفضل مليح. سي ان نومبر إيماجينير. في الإيماجينير مش لازم تعمل راسين. اش قلنا ناخذه؟ باش نعطيك حاجة أخرى. فما زوج طرق. يا ما تقول بيسكو سي ان نومبر إيماجينير. أفضل مليح. احنا مش قلنا الموديول تاع x plus y. الموديول نتاعها هي راسين دو x كاري بلس y كاري. كي يبدا واحد منهم ما فماش x ما فماش ولا y ما فماش، مثلا x ما فماش باش تلقى راسين دو y كاري. وراسين دو y كاري قداش؟ هي فالور ابسولو دو دونك انت كي يبدا نومبر ايماجينير خذ لا فالور ابسولو دو y هذه طول. دونك باش تجيك فالور ابسولو de 1 plus racine de 3. بما انه بوزيتيف تاخذ 1 plus racine 3. هو شوف تنجم تعملها بطريقه اخرى. قول سي لو موديول دو موان زي. الموديول دو موان زي قداش؟ 1 فوا موديول دو 1 plus racine 3. بما انه 1 plus racine 3 est un réel الموديول يولي اسمه فالور ابسولو. فوالا باش ما تقعدش تعمل كالكول زايد. ومن بعد شنو جو بي سي اللي هو زد سي موان زد بي. Moins racine de 3 moins I. Moins racine de 3 moins I. Moins 1 plus. اش تعطيني؟ تعطيني 1 plus racine de 3. Module de moins 1 moins racine de 3. تعطينا monsieur 1 plus racine de 3. Très bien, c'est la valeur absolue. Donc تعطيك 1 plus racine de 3. Voilà. وزوز قط. Donc je dirais que AB ولا BA égale ABC. Donc, ABC est isocèle en B. Rectangle, tu باش نعمل. باش نحسبو طريقة ال AC. باش نعمل بيتاغور. في بالي. باش نوريك كيفاش تولي دو فيكتور اورتوغونال فما ثلاثة طرق. بيتاغور منهم طريقة. فما طريقة أخرى نذكرك بها عمناول.
معنا طريقة أخرى زيادة. شنو هي طريقة أولى؟ ما عندك بي أنت لي كوردوني دو أ. إيماجينير. أيوا صحيت هذيك واحدة، باش نذكرك شوية بوحدة بعملناو زادا. أ دو كوردوني 1 راسين دو 3، B de coordonnées 1 ou moins 1, ou C de coordonnées moins racine 3 moins 1. نجم نعمل BA, composant du vecteur BA, يعطيني 0 racine de 3 plus 1, XB, XA moins XB, ou YA moins YB. Ou BC, BC تعطيني moins racine de 3 moins 1, وهنا moins 1 moins 1 تعطيني 0. كان تفكر نعملو produit scalaire. BA scalaire BC, تعطيني XX prime, 0 fois moins racine de 3 moins 1, plus racine de 3 plus 1 fois 0. تعطيني 0. Donc là, je me sens maintenant un des vecteurs. Alors BA et BC orthogonaux. هذه ميثود. قلت لي أنت باش نمشيو شوية للكومبلكس، باش نشوف ميثود جديدة. قلت لي نجم نعمل ZBC مثلا sur ZBA. كان لقينا imaginaire راهو BC و BA sont orthogonaux. كان لقينا réel راهو كولينير. ZBC حسبناها احنا باش ما نقعدوش نعدوا على حساب جديد. هاي ZBC لقيناها moins 1 moins racine de 3 ZBC. moins 1 moins racine de 3 moins 1 moins racine de 3 sur ZBA حسبناها زادة حسبنا AB حسبنا bon ميساج BA تو نقلبوها باش نلقاها I facteur de 1 plus racine de 3 I facteur de 1 plus racine de 3 أنا bon باش نعمل باش نعاود نقلبها غزالي باش نكتبها ك ZBA خير لي ZBA sur ZBC تنقول لكم علاش بيجيني الإي هذايا الفوق أسهل لي. Donc ZBA باش تجيكم I facteur de 1 plus racine de 3 sur moins 1 racine de 3 sur moins 1 تنحط موال برا 1 plus I racine de 3. اش تجيني موان زي اللي هو نومبر imaginaire. Voilà. دو BA orthogonal à BC. Voilà. حتى بيتاغور قلت عليها من نال تمشي. جو تيرمين باش ما نقعدش كيستيون تعطل فينا. Je termine par la dernière question. On a déterminé l'ensemble des points M d'un fixe Z tel que Z moins 1 moins I racine de 3 égale à 5. كيفاش هذا يطرح؟ moins 1 moins racine de 3 لا. مسيو باش نعملو معناها زد إلا زد A مثلا. Très bien. بيك معناتها زد A égale à 1 plus I racine de 3. bon مش لازم تولي قطعها هنا سي بون هاي معناها MA égale à 5. voilà MA AM كيف égale à 5. هاي l'ensemble des points. Le cercle de rayon 5 et de centre A. Et très bien le cercle de centre A et de rayon 5. Très bien. Voilà. يعطيك الصحة يا منال. ما قصرتش تعبتك معايا اليوم شوية. لا ما بالله نحب نسألهم اسكو معناتها وصلتهم الكالكولاتريس ولا خاصني نزيد مصر. وصلتكم يا جماعة كالكولاتريس ولا لا؟ فما شكون قال وي؟ ياسين قال لك وي. وصلت اليوم. قالوا لك وي. أنت ما وصلتكش يا منال الكالكولاتريس؟ لا مازال. عايشك باين شوية. جماعة قالوا وصلتهم. شوف لي دارك كان هكا كان ما وصلتكش ولا زيد استنى شوية نهار ما نكون راح ولا شوف لي دارك. فما رجب زاد قال رحمة قالت لك مازلت أنا. يا سيف اللي أنت جديد اللي مسجلين راه عام كامل يا سيف اللي مقيدين عام كامل من الأولى للآخر مسميها الحكاية هذه يبعثوا لهم كالكولاتريس يدوا لي كادو. دونك اللي مسجلين جدد في الجولد يقول لي ما عندهمش لوبسيون هذه. فوالا باهي سيدي يعطيكم الصحة. خلينا نتفاهموا على المرة الجاية.
انا ماذا بيا تخدموا لي ليكزرسيس نيميرو 3 هذا لحد الان نشوف فيكم مازلتم ما وصلتوش للفورم هذا. فيه تنجموا تستعملوا فيه النومبر فورم اكسبونونسيال في عدد تريغونومتريك، استعملوا فيهم اكسبونونسيال وبعد نخدموا قد ديجا قلت لكم فورم اكسبونونسيال باللي قلت لكم اليوم، ماكش مش حاجه جديده. فما زاد جوست كان نزيدكم كان تحبوا زاد بار هكا هاو زاد بار عطيتكم بيسونس. هاي القواعد نكتبها بحث القواعد الاخرين باش تشوفوا ترجعوا. كي يبدا عندكم زاد بار عندكم فيها قاعده زاد بار الاول زاد سو فورم اكسبونسيال ومن بعد زاد بار معناها ار او بيسونس اي تيتا بار نحي البار ونبدلها موان زي تيتا معناها في الكونجوغي نقلب زاد جوست لونغل معناها كي يبدا عندي زاد فورم اكسبونسيال نتاعو ونحب نلوج لا فورم اكسبونسيال دو زاد بار جوست نقلب لونغل هكا. حاضر يا سيف تو نبعث لكم كل شيء تو نبعث لكم هذايا كوريكسيون. دونك جوست نتفاهموا على ليزيرسيس المره الجايه. دونك ليكزرسيس 3 باش نخدموا فونكسيون كومبوزي زاد المره الجايه. هاكا اليوم كومبلكس مره اخرى خدمنا ليميت كونتينيتي. المره الجايه اكزرسيس 3 كومبلكس باش نبعث لكم سيري اخرى بداو حضروا فيها كومبلكس وفيها فونكسيون كومبوزي. اما هذه مازالت ما كملناهاش وانتم مازال ما خلطوش حتى الحكايات هذوما. ماذا بيا كان خدمتوا الفورم اكسبونسيف من اكزرسيس نشوفوا هذا باهي برشا. راهو تروا ما نزيدكمش حاجه اخرى باش ما نتعبكمش باش نزيدكم في لي فونكسيون كومبوزي سي سور راكم وصلتوا لهم باش تخدموا لي 10 وال 11 و 12 خاطر انا باش نضربوا شويه 10 11 12 في الكومبوزي خاطر لابد بيجيكم هكا في الدفوار نتصور هكا سيري 2 وتو نبعث لكم تو سويت سيري 3 ابداو حضروا فيها حتى نوصلوا لها. باش نبعث لكم سيري 3 en même temps حضروا السيري 2 يعطيك الصحة مدام كي خدمتو باهي. باش نبعث لك سيري 1 تو سويت. باهي يعطيكم الصحة الساعة فماش أسئلة ما قصرتوش اليوم السيونس باهي. فما السيونس نذكرها توا بزت لي ذاك المرة الأولى وقت بدينا نقرر ندير شنو تعبتنا شوية. هي تنحاول نبعث نحطهم على البلاتفورم. داكورد يا جماعة هذا تلقاهم بحوالي دي سي ماكسيموم غدوة ولا بعد غدوة تلقاهم في البلاتفورم. باهي تنشوف ليكزرسيس 3 يا مروان كيف فما حاجة يا اما نقولها للإدارة نقول لهم صلحوا كيف فما غلطة ولكن تحب نصلحها لكم في الفيسبوك نبعث لكم مسج ان شاء الله نذكر مش قايدة تو سويت. باهي يا جماعة يعطيكم الصحة ما قصرتوش اللي سهرتوا 10 وربع تاو. جو فو ريميرسي. قاعد نحس فما اون اميليوراسيون راهو والله فرحان سيريوزمون مش من النوع الجامل اما نحس فما اون اميليوراسيون قاعدين نتبعوا قاعدين مكبشين كما يقولوها ما قصرتوش. باهي ان شاء الله نزيدوا نتحسنوا اكثر مازلنا طالعين من اخر العام نتاعو اكثر ان شاء الله. باهي ياسين تو نقلك فيسبوك والله ما قايدكش مني ما قبلتكش انا ما حلوش برشا الفيسبوك هذاك علاش ياسين. باهي ياسين بدري ويا محمد باهي. هاي سيدي ما نطولش عليكم ما تنساوش ليكزيرسيس وخاصة 3 كومبلكس وكل الاخرين حتى اللي ما ينجمش راهو يخدم يحاول فيهم فونكسيون كومبوزي باش كي نحكي المره الجايه على الاقل ينجم يتبعني مش هو مش قاري جمله ليكزيرسيس ومش كذا ويجي يتبعني راهو باش يتعب خاصة في عقاب اللي كيما توا يتعب برشا. دونك ماذا بيا تخدم ليكزيرسيس وتحاول تكسر في راسك وترجع فونكسيون كومبوزي تشوف الكور نتاع القسم نتاعك وترجع البلاتفورم تشوف الكور نتاع فونكسيون كومبوزي تعملوا لو ماكسيموم نتاعكم حاولوا فيه باش كي نبدا نحكي على كيستيون على الاقل نلقى جماعه اللي ينجم يقول لي مسيو انا عملت هكا نحسبها هكا ولا كنت فاهمها بطريقه غلطه وتصلحوها باش نجموا نلقاو ان تيغان دونتونت. وانا متاكد انتم باش تخدموه وكما خدمتوا الكومبلكس. يعطيكم الصحه تري تري بيان وميرسي وليتكم زينه. باش نبعث لكم تو سويت لي سيري
قال لي فما شكون قال لي اون وباش نبعث لكم الجاي زاد 3